السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين صفحتنا دكتور عيالي محمد عبد الحليم، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة، استشاري الحساسية والمناعة. هكلمكم النهاردة عن موضوع في غاية الأهمية، وهو بداية الأكل عند الأطفال. امتى اعرف ان الطفل عندي مستعد ان هو ياكل والاكل بالنسبه له هيكون مفيد ومش هيضره؟ اول حاجه هو بدايه الاكل بتبقى من نهايه الشهر الرابع لنهايه الشهر السادس حسب الحاجات اللي انا هقولها دلوقتي. الحاجه الاولى ان يكون الطفل بيصلب راسه كويس، يعني يكون الطفل وانا قاعد على رجلي كده صلب راسه مش نايم. الحاجه الثانيه ان هو يكون البلع عنده بالنسبه للحاجات الصلبه كويسه، يعني باجي اكله ومش بيشرق. تمام. الحاجه الثالثه حاجه اسمها انحسار للتانج ثراست ريفلكس او الرد فعل انحساري للسان. الاطفال الصغيرين ربنا عمل لهم حاجات تحمي جسمهم، ومنها التانج ثراست ريفلكس. انا لما اجي ادي الطفل عنده شهر او 2 حاجه في بقه اكل هتلاقيه بيزق بلسانه، ده بيحمي الطفل من الشرقه وان هو ما يدخلش في مشاكل. التانج ثراست ريفلكس ده بينحصر او بيروح من عمر من 4 ل 6 شهور. لو لقيت انا الطفل باجي اديله حاجه في بقه بياخدها مش بيزقها بلسانه، يبقى هو في الوقت ده هو مستعد للاكل. الحاجه الرابعه ان الطفل لما بيكون قاعد معانا على الاكل بيشابي، يعني بيبقى مقبل على الاكل او بيفتح بقه وعايز ياكل. هي دي العلامات اللي انا لو لقيتها في طفلي اعرف ان هو مستعد ان شاء الله ان هو يبدا اكل. وتابعونا ان شاء الله في الفيديو الجاي، هقول لكم ايه هي الاطعمه اللي احنا بنفضل ان احنا نبدا بيها للطفل. تابعونا في الفيديو القادم. دكتور محمد عبد الحليم فراج، اشوفكم على خير ان شاء الله. مع السلامه.